مصر كانت 30/6، يعني دي كانت يوم جديد يعني بالنسبة لنا كلنا. ربنا يا رب يخلينا السيسي ويخلينا مصر وعيد سعيد على مصر كلها. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. بنقول للسيسي استمر واحنا بنحبك وربنا معاك. مصر عليها العين وولادها الغالين، من يومهم واقفين للي بيعادي مصر. انا امريكاني بس انا بحب مصر وعبد الفتاح السيسي. كل سنه والريس طيب وربنا يخليه لنا يا رب كده. كل سنه طيبين وكل سنه والامه العربيه ومصر كلها بخير، وكل سنه طيبين والناس ب 30/6 والعيد. وربنا يخلي لنا السيد الرئيس اللي فتح لنا مشاريع وفتح بيتنا ولينا 6 سنين بنخدم بس في العالمين هنا. مصر عليها كل سنة ورئيسنا السيسي، كل سنة وشرطتنا واحنا ايد واحدة، وكل سنة يا رب وانتو دايما منورين حياتنا. احنا جعل لنا وقت كنا بننام صحيين، الناس دي خلتنا النوم الطبيعي. انا بحبك يا رئيس وانا منتخبات هو رئيس. التطوير اللي احنا شايفينه في البلد هيعود علينا وعلى اولادنا بعد كده في الفترة الجاية ان شاء الله. ربنا يقويك على اللي انت فيه ويزيدك قوة. هنا ما بنعرفش الخوف، نتحدى في أي ظروف ونضحي بعمرنا عادي، واللي عادي بلدنا يشوف. هنا مصر اللي عشناها إتباها، هنا مصر أحلى بلاد الدنيا دي يا بلادي. هنا مصر احنا بنشكر الريس على الحاجات الحلوة اللي اتعملت في البلد. 30 يونيو دي يعني تحول كبير قوي في حياتنا. ربنا يحملنا البلد ويحملنا الريس يا حبيبي عمي. وربنا يخليه لنا يا رب. وانا معاه على طول الطريق. هنا مصر إنسان مخلص لمصر، كلنا وراه وكلنا في ظهره وكلنا معاه أيا كانت الظروف، لو أصعب ظروف كلنا معاه. هنا ما بنعرفش محال، هنا لما نقول يا بلاد صوتنا يرك السكان. هنا ما بنعرفش الخوف، نتحدى في أي ظروف ونضحي بعمرنا عادي، واللي عادي بلدنا يشوف. هنا وعيد ثورة سعيد عليه يا رب إن شاء الله، يعود عليكم الأيام بخير يا رب إن شاء الله، وتبقى سنة سعيدة علينا كلنا يا رب إن شاء الله. أحلى بلاد الدنيا دي يا بلادي هنا مصر. بمناسبة 30/6 يا قائدنا، ربنا يحافظ عليك، خليك لمصر، خليك لينا يا رب. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. هنا بلد الجدعان وما فيش منا جبان، في الشتة بيبان من اللي بيحب مصر. هنا مصر اللي عشناها إتباها، هنا مصر أحلى بلاد الدنيا دي يا بلادي. هنا مصر. سلام طيب يا ريس، سلام طيبين. متشكرين على اللي انت بتعمله معانا. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. هنا ما بنعرفش الخوف، نتحدى في اي ظروف ونضحي بعمرنا عادي، واللي عادي بلدنا يشوف. يوم جميل ان احنا نعيد على سيادة الرئيس وعلى شرطتنا الجميلة وعلى جيش مصر الجميل. احييك يا سعادة الرئيس واشكركم صراحة، والله يدوم الامن والامان في مصر. يوم عظيم جدا اللي احنا يعني مصر جمعت على كلمة واحدة واخترنا الراجل المناسب الحمد لله. يوم 30/6 ده كان زماننا في حتة تانية خالص، فالحمد لله والشكر لله ان ربنا اكرمنا ووفقنا لهذا الامر، ونحن عبرنا بالبلد من ناحية من اقصى الشمال للوسط. هنا مصر اللي عشناها.